السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. آه النهاردة ان شاء الله انا اشتريت تليفون موبايل A71، وان شاء الله انا هفرجكم عليه وهنفتح العلبة مع بعض ونشوف محتوياتها عبارة عن ايه. الموبايل ده طبعا انا من زمان يعني بفكر فيه، يعني كنت محتار بين كذا نوع كده، وبقالي فترة كده بدخل على مراجعات وبشوف انواع التليفونات امكانياتها والكلام دوت، علشان احاول اختار حاجة يعني كويسة، والحمد لله هو ده اللي يعني لقيت ان هو مواصفات محترمة والحاجة اللي انا محتاج لها. يعني انا محتاج مواصفات برضو يعني الى حد ما تكون معقولة وعالية، يعني مش عالية قوي ولكن هي اللي هتكفيني، يعني اللي هتخليني مش يعني جهاز محترم ان شاء الله. بعد ما شفته ان شاء الله نفتحه مع بعض النهاردة وهنشوف محتويات العلبة عبارة عن ايه. هقول لكم طبعا على سعر اللي انا جبته بيه في نهاية الفيديو. ان شاء الله هقول لكم زي ما قلت لكم على ثمن التليفون في الاخر باذن الله. يعني هنفتح العلبه ونشوف مواصفات الحاجات اللي موجوده فيها. الاول في هنا جوه في العلبه هنا تحت كده في هنا الدبوس المعدني اهوت اللي بنطلع بيه الشريحه وكارت الميموري. وفي كمان موجود مع العلبه دي جراب، مع جراب شفاف كده، تمام، للتليفون عشان طبعا يحميه اهوت. وده الكتيب بتاع الجهاز كله، دي الحاجات بتاع اللي فيها دليل التشغيل والضمان والحاجات دي. تمام، اول حاجه بنلاقيها قدامنا هو التليفون. انا اخترت اللون الاسود، انا بحب الالوان اللي هي الغامقه، الغوامق ديت. فده هو طبعا ده التليفون اهوت. بصراحه شكله عجبني جدا، شكل الكاميرات حتى بتاعته. واللون طبعا اللون ده بتاعي طبعا، انتوا حرين بقى كل واحد يجيب اللون اللي هو عايزه يعني. سيب التليفون بس دلوقتي. هيجي معاه طبعا، هنلاقي معاه هنا في العلبه بتاعته في شاحن. الشاحن دوت 25 واط طبعا. الناحيه بتاعه الشحن اللي بتدخل في التليفون زيها زي الراس بتاع الشاحن، يعني ما فيهاش، مش USB. تمام. دي اللي هي الشواحن الجديده النهارده يا جماعه. ده الشاحن ده 25 واط عشان طبعا البطاريه بتاع الموبايل 4500 ملي امبير. تمام، ده الشاحن. تمام، وبيجي بعد كده معاه الوصلة الشاحن اهيت يا جماعه، من ناحيتين اهيت زي ما احنا قلنا، من ناحيتين. الناحيه دي زي دي بالظبط اهي. طيب سي طبعا عشان الشحن السريع. تمام، وبعد كده الهاند فري بتاعته ديت، الهاند فري نطلعها برضو هو توريها لكم اهيت. تمام، دي الهاند فري بتاعت الموبايل. وبرضو من النوع الحمد لله اللي انا بفضله. انا في انواع هاند فري كده بتبقى لها زي ما اعرفش، يعني بتبقى ما بتثبتش في الود، ما اعرفش، ما برتاح لهاش. لكن دي بصراحه الحمد لله جميله، هي زي كنت معايا قبل كده الاي 7، نفس الهاند فري بتاعته يعني. تمام. ودي محتويات العلبه بتاعت الهاتف الموبايل الاي 71. طبعا اي 71 لما نشوفه قدامنا كده هنلاقيه محطوط في قلب كفر كده، حمايه كده اهوت. وده التليفون. تمام، شيك جدا بصراحه. انا مبسوط من اللون ده جدا، اللون الاسود ده. شوفوا شكل الكاميرات بقى اللي عجبني قوي في التليفون ده، شكل الكاميرات بتاعته. 4 كاميرات واخدين حرف ال كده، والفلاش فوق الكاميرا الرابعه بالظبط ده. تمام، دي محتويات العلبه يا جماعه بتاعت الموبايل. وان شاء الله انا هفتحه دلوقتي وهنشوفه برضو من جوه الواجهه بتاعته عامله ازاي. ندوس كده على، يعني طبعا انتوا عارفين طبعا هنا اهوت ده زرار باور اهوت، وده الزرار اللي بيعلي ويوطي بتاع الفوليوم بتاع الصوت. تمام. هنا مدخل الشريحه تقريبا، هنشوفها برضو مع بعض، انا هبقى اجرب الكلام ده. وده هنا مدخل السماعات السبيكر بتاعتنا. وده مدخل الشحن اليو اس بي اللي هو التايب سي. وده مدخل السماعات 3.5 مللي. تمام، هنفتح التليفون كده مع بعض. الجهاز ده يا جماعه انا جايبه ب 6500 جنيه. هو موجود على موقع سوق اللون الاسود، هو اغلى لون اللي هو 6500 جنيه. تمام. الجهاز ده يا جماعه يعني انا بحثت كتير وكنت محتار بينه وبين انواع كتير.
من ضمنهم طبعا الاخر حاجه كنت بفكر فيها الاوبو A9 2020. فيعني بصراحه لقيت في فرق بينهم بسيط، ولكن انا حبيت ان انا يعني انا طماع بحب اجيب كل دي. اول فتح للجهاز يا جماعه، دي اول فتح تمام يا جماعه. انا قلت لكم ان انا طماع طبعا، بحب الامكانيات العاليه. فدوت ان شاء الله اول فتحه للجهاز اهيت. وطبعا واجهه روعه طبعا، بصراحه الوان جميله قوي. فانا ان شاء الله لسه ما فيش ولا تطبيقات ولا اي حاجه، فانا هظبط انا الجهاز ان شاء الله واجربه على الالعاب واجربه على الحاجات دي. طبعا انا كده كده عارف امكانياته، يعني ان هو مع الالعاب، مع كل الالعاب شغال ممتاز، يعني فوق الممتاز، ولا تهنيج ولا اي حاجه طبعا. وان شاء الله هقول لكم على مواصفاته، ولو لقيت فيه عيب هقول لكم عليه في الفيديو الجاي ان شاء الله. بشكركم، وما يا ريت ما تنساش لو استفدت من الفيديو انك انت تعمل لايك واشتراك في القناه لو اول مره تشوفنا. وشكرا، والسلام عليكم ورحمه الله.